السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع المتتبعين. كنتواجدوا بجماعة سيدي حيا زعير، وبالضبط بمنطقة ولاد ملوك. هذه الطريق ديال سيدي مبارك. كما كتشوفوا وكتسمعوا أن جماعة سيدي حيا زعير على قدم وساق في هذا الشهر الأخر كانت إصلاح لبعض الطرقات وإهمال بعض الطرقات. الطرقات اللي تصلحات وعرفت الزفيت كتكون معروفة بأنها كاين ولاء انتخابي وفيها دوائر اللي مواليه للاغلبيه المسيره. كما كتشوفوا هذا الطريق ديال سيدي مبارك، شوفوا الكارثه، شوفوا الكارثه، شوفوا الكياس. هاد الطريق هذه اللي ما تصلحاتش وجاو ضحكوا على الناس. كما كتشوفوا هذا الضحك على الدقون، هذا اهمال المال العام. شوفوا واش هذه الطريق، هذه الطريق ديال سيدي مبارك بجماعه سيدي حيا زعير ولاد ملوك. غادي ننتقلوا بكم يعني الطرقان اللي تم الاصلاح ديالها والتزفيت ديالها لا لشيء، لان كيتواجدوا فيها مرشحين معروفين بالولاء ديالهم الانتخابي الاغلبيه المسيره. وهذا حيف الناس ديال جماعه سيدي حيا زعير في واحد الوضعيه نفسيه كارثيه، وكطالب من عامل عماله تسخير التماره انه يوقف على هذه العشوائيه وهذه الحملات الانتخابيه السابقه لاوانها، خصوصا في هذا الوقت. كما كتشوفوا الان هذه الطريق ديال ولاد ملوك هذه تم الاصلاح ديالها، ولكن في ظرف وجيز، في ظرف وجيز. هانتم الكياستار الوضع ولات في وضعيه كارثيه صراحه، شيء يندى له الجبين. واش هذه طريق دخلنا عليكم بالله بولاد ملوك بجماعه سيدي حيا زعير؟ راه كارثه كارثه. وتقولوا للناس بان حنا اصلحنا الطريق. مثلا هذه الطريق هذه اللي كتدي حتى هي ولاد ملوك تم الرفض انه يتم الاصلاح ديالها، لا لشيء انه يعني الشركه المكلفه بالمشروع رفضت انها ما داخلاش فيها، يعني تم هو اقصاء مقصود. هاد الناس هادو علاش ما دوش لهم هاد الطريق هذه؟ ناس اخرين دازت لهم الطريق وبوضعيه كارثيه هي دارت، وهاد الناس ما دازتش ليهم كاع. وغادي ننتقلوا بكم للمناطق اللي تم الاصلاحها والتسفيت، لانه كاين اللي عندهم يهضروا عليهم في المجلس البلدي، وكاين اللي يدافع عليهم، وكاين اللي يدافع عليهم لانهم قاعده انتخابيه واصوات انتخابيه. من بين الشهادات الحيه اللي استقاها موطني نيوز ان المنتخب ديال هاد المنطقه هذه اكثر من 20 سنه وهو تينجح ما كاينش تواصل مع الناس. لهذا مجموعه من الناس كتقول بانه حان وقت التغيير. كما كتشوفوا حسب تصريحات الساكنه، هاد السقايه هذه 14 سنه وهي كاينه وما عمر لما دار فيها. واش هذا ماشي حيف؟ واش هذه ماشي كارثه دائما في منطقه ولاد ملوك بجماعه سيدي حيا زعير؟ ومن بين الطرقات المحظوظه او المناطق المحظوظه في ولاد ملوك هاد الطريق هذه اللي داخله لدوار مرشيش. يعني هاد الطريق هذه تم الاصلاح ديالها، والطريق الاخرى جاو كذبوا على الناس شي شويه، طار الكياس دايرين لهم سقايه تما 14 عام وهي محطوطه ما فيها لا ما لا والو. كيجي المرشح او لا المنتخب ديال ديك المنطقه اللي اكثر من 20 سنه هو تينجح، حط ديك السقايه كيحطها في البدايه ديال يعني الحملات الانتخابيه وما عمر ما كيدوز فيها. واش هذا ماشي كذوب؟ ماشي ضحك على الدقون؟ واش هذا الشيء ما خصوش تغيير؟ الناس وعات وعرفات انه يجب التحرر من براثين الماضي. كما كتشوفوا هذه طريق ثانويه وتم التعبيد ديالها وتم اقصاء الناس اللي منطقه اهله بالسكان دائما كنتواجدوا بولاد ملوك. هذه الطريق المؤديه لدوار مرشيش. كما كتشوفوا طريق غودروني، هذا اقصاء. الناس راها مدمره، وكطالب من السيد عامل عماله تسخير التماره انه بافاد لجان تحقيق في هذه الاصلاحات الانتقائيه، اصلاحات انتقائيه، حيث انه الناس اللي ما عندهاش ولاء انتخابي جاو كذبوا عليهم، داروا لهم شي شويه الكياس تحيد من بعد سيمانه. والطرقان اللي فيها
قاعده انتخابيه واصوات من اجل الضحك على الناس تم التعبيد ديالها. شوفوا هاد الطريق هادي، عيب عيب وعار، عيب وعار. هذه طريق هانتوما كما كتشوفوا قدروني يتم التعبيد ديالها، والناس الاخرين يتم الاقصاء ديالهم. حشومه وعيب وعار. مواطنين ديال جماعه سيدي يحيى زعير وعاو بانه هذه الاصلاحات اللي كتجي حتى لاخر لحظه، هذه الطريق المؤديه للسوق الجديد كتجي حتى لاخر لحظه، ما بقى الولايه الانتخابيه والو تسالي، عاد الناس جايه كتصلح واحد البلاصه اللي عارفه بان عندها فيها اصوات انتخابيه وكتقصي ناس اخرين. عجبك الفيديو لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناه.